خاب انت ما شارع يا عمي يا با ماما المنيوك، يا با ماما. ولك انت تعال تعال، احنا ولاد الملحه. ولك احترق بيها واحترق خيها. ولك والله ومان الله بشرفي وبعرضي اذا اكون عندي شو الحال؟ ابونا وضربت. زين زين. حتى لو اوذب عليكم بشرفي نجيب الصواريخ مال طيران السامة وبراة العباس ومتكون الخلي كم طيارة توصل اذا ما كلن بالصحراء. وبشرفي الله اعبر للخامني وحكي العباس يجيب لنا صواريخ. ولك هذا ما شارع، هو مو جاد من ابوه. ولك هو ما شوارع امريكان، ما شوارع نيشن. طب نيشن. ولك انت تخبط ماما، لك يا ماما قبل هسه. سلم عليهم. ولك ماما. فردا فردا. ولك انت قبل شوفيتي كانت شوفيتي خانس، وقبل شوفيتي وقالوا شوفيتي يا غني عيبي الشوفيتي ما شوفيتي كان سيارة لنا با ماما المنيوك ساس المناويج من احتاج بالحكومة انها ما تضرب با ماما وطرده. لك شنو الملكة؟ ولك انت ولا ولا ولك احترق بيا ولك رفوهم وقاعدين. العبادي شلون يحكي العبادي؟ ولك العبادي يسوي لك ماكو بابا، لا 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 جميع الاسلحة طيب ولي ركبتوا. ولك خلينا نمشي، خلت حسن بحط. لا لا، قاعد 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 قصرنا قصرنا. وصلنا ولا بالحسن لك انت شكها والله ما حد ما يرضى الله. لك حسن موت موت الله، احترق اشوف والدي اللي يموت موت الله. وش انا مش عايزك كش امك. علي قوم علي تكفى. وش بالله وكلام الله والله مو زين مستمتعين. ولا الحسام. حق الحسين. ابو جهل وجاده ويجوني وجاده ويجوني وجاده ويجوني وجهك. وانا فرطان. ما الشيوخ ما الشيوخ ما الشيوخ هذه. ما لك ما تمشي بالزيت هشيم وشان اصفر ذنب. ولك انت اليوم حدث على النخال انت وسيد عباس وشام زورك كيف زايد حتى على ابو شيطان. لا ابو كل سيد ما مشي العرق هو بان تولى وانت وهذا الخصي بحاول قاعدين هنا ربوا الرواتب وانا قاعدين برافع وبشرف محمد طلعتم كلاية. جميع الجهات راح كنت لك سيد حياة شو اسمه؟ سيد هذا عباس وشك بزارك انت وسيد عباس. سيد عباس واخوك هذا ابو الغنم. سيد حنون. سيد حنون لابس الشطفه الخضراء. سوى روحه سيد. طيب وشيخ من مو شيخ؟ طيب احترق ابو طيب. سوى روحه سيد يعني ابو شرف.